Alors bonjour, aujourd'hui on va expliquer un cours de deuxième année, cours de comptabilité, la provision qui concerne les TP et les TVP. Alors, avant de commencer, on doit expliquer qu'est-ce que la provision. Alors la provision c'est une perte probable, c'est-à-dire que la perte هي خسارة محتملة تقدر توقع تقدر ما توقعش. La perte. Les TP ou les TVP ce sont des actions أسهم. Et la différence entre les TP et les TVP, c'est que les TP, ce sont des immobilisations financières, c'est-à-dire caractère durable. Mais les TVP, circulants, actifs, circulants. Aussi bien que les TP, l'objectif d'achat de l'entreprise pour la prise de décision, c'est les décisions d'une entreprise. Mais les TVP, l'entreprise pour la revente, هذه la différence entre les TP et les TVP. Alors, ici, on a fait l'exercice un extrait de la balance avant inventaire, au 31/12/2014. Minchouf à balance avant inventaire, c'est-à-dire que les travaux d'inventaire اللي عندك في الطابلو راه ديال العام فايت ماشي ديال 2014. L'exercice comptable هو ديال 2014 ولكن هاد لي travaux d'inventaire راه ديال العام فايت. Les montants ديال العام فايت ديال 2013. غنمشي لي زانفورماسيون اللي عندي انا هنايا باش نكمل هاد لي بوين d'interrogation. عندي لي بروفيزيون بور ديبريسيسيون دي تي بي، يعني غنمشي ماشي ديال 2014 غنمشي ل 2013. عندي ليطا هنايا ديال لي تي بي، عندي لاكسيون سي تي ام اكيزيسيون ديال 700 بري يونيتير شريتهم 300. لو كور هو لو بري ديالهم في لو 31/12 في لا فان داني ديال 2013 تيدرو 320 درهم. حنا قلنا لا بروفيزيون هي بيرت بروبابل، وهنايا تنلاحظوا ان لو بري تزاد ما ديمينياش، يعني ما كايناش بيرت، يعني ما كايناش بروفيزيون، يعني ان هاد لو مونطون هذا il concerne seulement هاد لي زاكسيون هادو. علاش؟ هنا شريت 250 لو بري يونيتير شريتهم 350، اما لو بري ولا تيدير 290 درهم، c'est-à-dire que la valeur ديال لي زاكسيون a baissé de 60 dirhams. يعني لا بروفيزيون كيفاش غنحسبها؟ غندير 60، يعني هي 290 ناقص 350 هي 60 فوا 250 ملتيبليي فوا 250 غتعطيني 15000 درهم. هي اللي لقاو هنايا، هي لا بروفيزيون هي او 31/12/2013. نفس الشيء بالنسبه لي تي في بي. عندي لاكسيون اس ام سي شريت 600 بري يونيتير ب 620 درهم. لو بري ديالهم في 2013 هو 610. شنو طرا؟ لو بري ا بي سي ب 10 درهم، نقص ب 10 درهم، يعني كاينه بروفيزيون. يعني باش نعرف لو مونطون هنايا توتال ديال لي زاكسيون، يعني هاد 620 لونيتي شاك اكسيون، يعني هي 10 في 600 هي 6000 درهم. داكشي اللي لقاو هنايا 6000 درهم. Alors je vais compléter le tableau de la balance, on dit 15 000, 6 000. Maintenant, on va passer pour l'état des titres au 31/12/2014. D'abord, je vais comparer les provisions de 2013 et 2014. On dit هنايا la nature des actions, les TP, les TVP. On dit l'acquisition, les informations dans le tableau. On dit 700, 300 le prix unitaire. La provision ديال 2013 شوف هنايا ما داروهاش. علاش؟ لان اصلا ما كانتش عندي بروفيزيون، ما كانتش عندي بيرت، ها هي زيرو هنايا. البروفيزيون في 2014 شوف شنو طرا البري، الى بيسي ل 290، 300 بيسا ل 290، يعني 10، يعني 10 في 700 هي 7000. يعني هنا في 2014 لو كور يعني لو بري ولا 290، كاينه بروفيزيون. الغيه جوستومون هي شنو طرا لا بروفيزيون، واش تزادت ولا تنقصات. دوتاسيون reprise. Dotation يعني la perte زادت. Reprise c'est-à-dire que la perte a diminué. بالنسبة les actions سلف نبداو بلي زاكسيون سي دي. عندنا حنايا كاين فيهم سي دي c'est-à-dire سي دي تباعوا. عندي 100 اكسيون سي دي 100 تباعوا. شحال كنت شريتهم انايا؟ لو كو داكيزيسيون ديالهم هو 350. البروفيزيون في 2013 هي 10 في شحال؟ هي نورمالمون 60 في 100 هي 6000. 60 ملي جبنا 60 60
يعني كان شريتهم 350 في 2013 ولاو تيديروا 290 يعني نقصوا ب 60 درهم. 60 درهم في 100 هي 6000 في 100 اكسيون سي دي، هي لا بروفيزيون ديال 2013. 2014 هنا كاينه اون ديمينيسيون ديال لاكسيون، ولكن بويسكو سو سون دي زاكسيون سي دي اكوا بون علاش انا غندير لهم بروفيزيون في 2014 في لا فان داني ما يبقاوش عندي، علاش ندير لهم لونغيسترومون انايا ديال لا بروفيزيون في 2014 يعني زيرو، يعني لا بروفيزيون ما غاديرش. علاش؟ لان ديجا تباعوا سي دي. علاش؟ لان لي طرافو دانفونتير قتيش يداروا لو 31 12 في لا فان داني، وانا ما يجي توصل لا فان داني تنكون بعتهم، يعني ما عندي ما ندير بلا بروفيزيون هنايا 2014. ندوز لي زاكسيون كونسيرفي يعني اللي ما تباعوش، كونسيرفي لي غاردي اللي بقاو عندي بقات عندي 150 تباعوا 100 بقات 150 بشريتهم ب 350. لا بروفيزيون في 2013 قلنا هي 350 ناقص هي 60 في 150 هي 9000. في 2014 شريتهم 350 ولاو 340 يعني نقصوا ب 10 دراهم، 10 في 150 هي 1500. شنو ترى لا بروفيزيون واش تزادت ولا تنقصات؟ لا بروفيزيون اوتوماتيكمون الى ديمينيي ب 7500. كيفاش؟ 2013 كانت 9000 وشحال ولات هي في 2014 1500، يعني نقصات 9000 من 2013 ولات 9000 لو 2014 ولات 1500 نقصات ب 7500 ريبريز، يعني لا بروفيزيون ا ديمينيي. ندوزو لي تي في بي. لي تي في بي ميم شوز، كاينين لي سي دي اللي تباعوا ولي نون سي دي لي كونسيرفي. نبداو بلي سي دي. شحال تباعوا؟ 250 ها هما. بشحال تشراو؟ 620 درهم. ندوزو لا بروفيزيون 2013 كانت شريتهم ب 620 لو كور ديالهم لو بري 610 درهم، يعني لو بري ا ديمينيي ب 10، يعني هي 10 في 250 هي 2500. قلنا لي سي دي ما تنديرهمش البروفيزيون، علاش؟ لان اصلا في لا فان داني ما يبقاوش سورتي، خاص ندير لهم ريبريز، يعني ما يبقاوش عندي وسط لونتربريز. غندير ليهم يعني الا مشات لاكسيون مشى خرج من لونتربريز راه حتى لا بيرت ديالو تمشي، يعني نانيليوه بريبريز، يعني لا بيرت مشات ب 2500. ندوزو لي زاكسيون كونسيرفي. عندي بقاو من 600 بقاو 350. لو بري يونيتير شريتهم ب 620. البروفيزيون 2013 هي ديك 10 لان لو بري ولا 610 هي 10 في 350 هي 3500. 2014 لو كور شنو طرا هنايا؟ لو بري دو لاكسيون ولا 625 وانا شريهم ب 620، يعني ما كايناش بروفيزيون، لو بري ا اوغمونتي، يعني لا بروفيزيون 2014 ما كايناش. نمشي لغياجوستومون، يعني شنو طرا لا بيرت؟ واش اوغمونطات ولا ديميوت؟ كانت في 2013 3500، 2014 ما بقاتش، يعني لا بيرت ا ديمينيي دو 3500 ريبريز، تنسميوها ريبريز.